ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. كريم رعى الكرم، اللهم لك الحمد والشكر. أمطار غزيرة الآن على الحرم، يا رب زي لك الحمد. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. كريم رعى الكرم، اللهم لك الحمد والشكر. أمطار غزيرة الآن على الحرم، يا رب زي لك الحمد. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما